سائل يقول: هل من السنة ذكر الله تعالى قبل إرادة الوضوء؟ نعم، من السنة. روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا صلاة لمن لا وضوء له. سمعتوا؟ لا صلاة لمن لا وضوء له. سمعتوا يا اللي راكوا ترقدوا في الجوامع؟ يا ونهار الجمعة روح تشوف العجب، السيد قاعد يشخر يشخر يشخر. أنا نقول لكم في سابع نومة، ومن بعد غير الإمام يقول قد قامت ينجي الله أكبر ويعطيها بتكبيرة. وين راك ما تصليش أنت؟ خلاص صلاتك باطلة، لأن النوم الثقيل يبطل الوضوء. كاين والله العظيم قد يشخر وانا نطبع فيه هاك، نقول له نوض ودا، يسقي عليا، يعيط يسقي عليا، يقول واش دخلك؟ واش دخلك فيا؟ تساني خليني وينوض يصلي مع الجماعة وصلاته باطلة. حسبنا الله ونعم الوكيل. شفت بعيني إنسان خارج من بيت الخلاء، خارج من بيت الخلاء، وشفته طالع يصلي. ما قدرتش نسكت والله، ما قدرت. قلت له يا أخي اسمح لي، في بيت الخالة دخلت سقمت سوال؟ قال لي لا لا حاشا أكرمكم الله. هكذا قال لي أكرمكم الله. لا لا دخلت البول خلاص. قلت له إذا لازم تتوضأ. قال لي ها واش دخلك فيا؟ هكذا قال لي والله. واش دخلك فيا؟ تسألني دوكا ودخلوا روحكم في كل شيء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يصلي بلا وضوء ولا يقبل النصيحة. المهم أنا نصحتك يوم القيامة ما تحصلش فيا. قال صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. والسلام عليكم ورحمة